السلام عليكم، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. دابا غادي نتشارك معكم، مرحبا بكم عندي مع فيديو جديد ووصفة جديدة. دابا غادي نتشارك معكم الكفتة ديال السردين، كتجي رائعة، كتجي لذيذة، جربوها وردوا عليا، كتجي زوينة بزاف. دابا ندوزو لطريقة التحضير والمقادير. عندي هنايا كيلو ديال السردين، نقيتو غسلتو مزيان ونقيتو، حيدتلو داك الشوك ديالو كامل، خليت غير الهبرة، وضفت عليه نص معلق ديال الثوم، ثومه مدقوقه سبق لي ودقيتها. عندي هنايا الربيع، قزبور، كمية مهمة ديال القزبور، وكيتواتى معاه مع السردين، كيجي رائع، كيجي زوين بزاف. عندي واحد ال hachoir غادي نطحنو فيه، ما غاديش نطحنو مزيان، غير ندور غير جوج دورات باش يبقى لي كفته زوين، ما يجيش مليس، كتجي رائعة بحال هاد الطريقة هكا، كتجي زوينة ولذيذه. بحال هاد الطريقة هكا. تجي رائعة. دابا غادي نضيفها في واحد الاناء عندي، غادي نضيف لها التوابل. عندي معلقه كبيرة ديال الفلفله حمراء، عندي هنايا معلقه ديال الكمون، عندي معلقه ديال الملحة، هنايا عندي معلقه كبيرة ديال الهريسه، هذه اختيارية اللي كيعجبو الحار. عندي هنايا نص كاس ديال الفينو، عندي نص كاس ديال الفينو غادي نضيفو حتى هو. وعندي هنايا جوج معالق كبار ديال الدقيق، وغادي نخلط هذا الخليط مزيان بحال هاد الطريقة هكا. غادي نخلطو مزيان مزيان تيتجانسنا الخليط مزيان. من بعد غادي نديرو كويرات على شكل الحوته بحال هاد الطريقة هكا، اولا ديروه كويرات دائريين ماشي مشكل، كما بغيتو، شي اختيار ديالكم. غادي هنايا ندوزو في الفينو كما كنديروا الطريقة ديال الحوت، غادي ندوزو في الفينو نقليه. حاولوا ما تخليوش يتقلى مزيان، الا قليتوه مزيان غادي يكرم لكم ويقصاح. حاولوا غير، حيت هو راه اصلا طايب، غير دوزوه غير شوية في الزيت وتحيدوه، تخليوش يتقلى مزيان مزيان باش كيبقى رطب وكيجي لذيذ، كيجي رائع. وغادي نقليو الكفتة ديالنا بحال هاد الطريقة هكا، تنضيف الكمية كلها اللي عندي، تنعمر المقيله ديالي. خليو الزيت حتى يطيب مزيان، حتى يسخن مزيان، عاد نضيفوا له الكفتة ديالنا باش ما تلصقناش في المقيله. هذا هو الشكل النهائي ديالو، كيجي رائع. انا زينته بوريقات ديال الخس، بحبات ديال مطيشه بحال شكل الوريده، بحال هاد الطريقة هكا، كيجي هشيش وكيجي لذيذ رائع. انا ضفت معاه شوية ديال الخس وديال البرتقال مقطع دوائر، رشيت عليه واحد شوية ديال سنيده كمرافقه، كتجي زوينة ولذيذه. الصحة والراحة. كنتمنى الفيديو ديالي يكون عجبكم وتجربوه تردوا عليا. الى اللقاء، الى فيديو قادم ان شاء الله.